بسم الله الرحمن الرحيم. أعزائي المشاهدين، أسعد الله مساءكم بكل خير. أهلا بكم في برنامجكم القمة، هذا البرنامج الذي نسلط فيه الضوء على كل الرياضات المصرية، كل أبطالنا الأولمبيين، كل أبطالنا اللي صنعوا تاريخ مصر، كل أبطالنا اللي هم سفراء فوق العادة. النهاردة هنتكلم عن موضوع مهم جدا، هو يمكن هام وبعيد عن الأضواء. الموضوع اللي هنتكلم فيه النهارده الرياضات النسائية. المرأة كما قالوا قديما كانت نصف المجتمع، إنما الآن باعتبارها كل المجتمع، فهي الأم والأخت والابنة، لكنها الآن البطلة، المرأة التي صنعت لمصر ميداليات ذهبية وبرونزية وفضية، وصنعت لها مجدا وتاريخا يحسب على مدار الزمن. أصحابكم أعزائي المشاهدين في تقرير أول عن البطولات المصرية للمرأة المصرية المتميزة الرائعة. نشوف التقرير ونرجع تاني. الكاراتيه والجودو والكونغ فو والتايكوندو بدأت كألعاب للدفاع عن النفس، وفي كتير من المجتمعات لجأت الفتيات لممارستها بسبب انتشار ظاهرة التحرش. لكن بعد اعتمادها كرياضات لها اتحادات محلية ودولية أكيد الوضع اتغير. محاولات صح، وكده ضامنين ميداليه، كده مصر ضامنه ميداليه. الناس الطيبين عين الازهر والحسين عين يا حضن 10 9 8 بدأت ان شاء الله ان شاء الله يا رب. قويه قوي، سقف عاليه. إذا تنزح نهل رمضان نهل. أي حلم ممكن يبان لناس كتير كبير أو صعب، بس بشوية إرادة وتحدي واجتهاد أكيد ممكن تحققه. وهو ده اللي أنا عملته عشان أقدر أكون بطلة عالمية في رياضة التايكوندو، وحقق أكتر من 130 جايزة في 39 بلد. على مدار 15 سنة ممارستي للتايكوندو حققت وتعلمت حاجات كتير، مش بس في الرياضة لكن كمان في دراستي وشغلي والعمل التطوعي. والكاس ده يعتبر من أحب الجوائز ليا، ده كان بطولة كاس العالم فرانكفون، وقدرت ان انا احصل فيها على المركز الثاني. اما الميدالية دي فدي اول ميدالية قدرت ان انا احققها في رياضة التايكوندو، ودي كانت نقطة التحول ليا، كانت في بطولة ألمانيا الدولية. ساعتها كان عندي 10 سنين. هي رحلة طويلة وصعبة وكلها تحديات، بس أنا لسه مكملة، لأنك لما بتحقق إنجاز في حلمك بتحس إن حلمك بيكبر معاك، وأنا قررت أوقفش حلمي. ورجعنا لكم أعزائي المشاهدين بعد ما استمتعنا بالنماذج المشرفة، أصحاب التاريخ الجميل في مصر والمتمثل في المرأة المصرية العصرية. اليوم وإحنا معانا بطلة من بطلات مصر، حبيبة محمد الخضري. أهلا بيك يا حبيبة. اهلا بحضرتك. حبيبة بطلة الكاراتيه الكوميتيه، سنك 15 سنة وحققتي 5 بطولات متتالية وسنتين في بطولة دبي. عايزك تقولي للسادة المشاهدين النهاردة البطولات دي يعني مين ساعدك عليها، مين كان بيشجعك، بدأتي هذه البطولات ازاي، مين اللي كان بيدربك، على اعتبار ان انت نموذج مشرف للنماذج المصرية؟ طبعا الكابتن بتاعي طبعا هو اول حد طبعا كان بيشجعني ان انا ابقى متحمسه في التمرين وكده عشان اوصل للي انا وصلت له ده الحمد لله يعني. وطبعا الفضل برضه بيرجع لاختي ومامتي، يعني هم برضه اللي كانوا بيشجعوني ان انا اتمرن جامد، حتى لو انا
مش جايلي نفسي اتمرن كده يعني، ودايما كنت ببقى متحمسه عشان كان في دماغي حلم يعني نفسي احققه. بس تمام. جميل ان يكون ليكي حلم وطموح يا حبيبه ان انت توصلي للقمه، ونحن في برنامج القمه احنا معاكي نوصل بيكي ان شاء الله للقمه. لكن قولي لنا يا حبيبه، او رياضه الكاراتيه رياضه القوه، ازاي النهارده تغلبتي على هذه الرياضه ووصلت بيها الى بطولات خارج مصر وبطولات عالميه؟ طبعا هي بتبقى حاجه صعبه جدا اصلا ان انا اوظف بينها اصلا وبين الدراسه. طبعا كنت بنظم اهم حاجه الوقت عشان اعرف ادي الدراسه حقها والتمرين حقه برضه. الفتره اللي فاتت دي كنت انا يعني التمرين كان واخد يعني وقتي كله اكتر من الدراسه شويه، عشان كان عندي بقى تصفيات منتخب، وكان لازم ان انا بقى اتمرن كتير والعب ماتشات كتير عشان خاطر يوم التصفيه بقى ابقى انا فورمه ومركزه واعرف العب يعني. الحمد لله جبت اول ودخلت المنتخب، ودلوقتي معسكره بقى عشان عندي بطولات بقى، وبطولة العالم ان شاء الله في شهر 10 وبطولة المغرب ان شاء الله، وعندي تصفية اخر الشهر. التصفية دي بقى دي تحديد مصير كأني بالظبط لسه اول حاجة في المنتخب يعني، عشان احنا 4 ياخدوا مننا 2 بس. تمام. منهم هي اللي هتسافر البطولة. حبيبة مجهود جامد جدا. حبيبة، انت حبيبة مصر كلها ببطولاتك الجميلة وانضمامك لمنتخب مصر، وبنتمنى لك التوفيق في معسكرك ان شاء الله، وتحققي ارقام قياسية وبطولات قوية في بطولة المغرب اللي قلت عليها. وبنحييكي، وكل مصر النهاردة بتشاهد البرنامج القمة، وبنقول لهم ان احنا فعلا بيكي وباللاعبين امثالك وصلنا الى القمة. حبيبة الخضري، اشكرك وتحياتي ليكي ولكل مدربينك وكل القائمين على صناعة البطل حبيبة الخضري. زي ما شفنا النموذج المصري حبيبة محمد الخضري، بنت ال15 سنة اللي عملت بطولات كبيرة جدا لمصر، وحاجة الحقيقة نفخر بيها كلنا. لكن هي كبطولة ولعبة فردية. تعالوا نتكلم على البطولات الجماعية اللي النهاردة ربما تقع بين المطرقة والسندال. النهاردة اتحاد الكرة النسائية يعني غض الطرف عن بعض الفرق القوية جدا على مستوى الجمهورية. ربما هناك فريق في دمياط وصل للأدوار النهائية في بطولة الكرة النسائية، والحقيقة يعني هنشوف يعني ازاي عانى وازاي اجتهد وازاي ان التكريم لم يكن على المستوى المطلوب. هنشوف التقرير ده عن الكرة النسائية ونرجع لحضراتكم تاني. معنا الأستاذ مجدي المشاد، أحد رجال الأعمال المصريين خاصة بمحافظة دمياط، رئيس المنظمة الدولية المصرية لحقوق الإنسان والتنمية بدمياط. اهلا وسهلا بحضرتك. اهلا وسهلا يا فندم. اهلا وسهلا. حضرتك ايه الاسباب اللي خلتك تقيم كرة نسائية بمركز شباب كفر سعد؟ هي طبعا لان احنا قبل كده كنا بندعم الكرة الرجالية في جميع الاماكن في محافظة دمياط، فجت فترة وقفت مع نادي دمياط الكبير، وبعدها مراكز الشباب، وبعدها جاني مجموعة من البنات من محافظة دمياط، كان بنت عندنا فعرضوا عليها الفكرة، معاهم حد مدرب رياضي هنا، فقبلت الفكرة وقلت ان احنا ممكن يعني لو عملنا حاجة في دمياط، حاجة جديدة ودخلنا الكرة النسائية في دمياط، وكنت حاسس ان انا ممكن اعمل حاجة يعني فيها تجيب نتيجة وتسمي في دمياط وتسمع وتجيب اسم، وبالفعل ده حصل. طيب بما ان انت اقمتها يعني تعتبر داخل قرية، لقت من أهل القرية ومن الناس المحيطين بيك الإقبال ولا كان فيها إعاقة بالنسبة لك؟ هو عشان احنا بدأناها صح طبعا، ما كانش فيه العدد الكافي لأن احنا عشان نبدأ كورة ونبدأ ونحصل على نتيجة لازم نبدأها صح. فكنا أول سنة كنت بفكر فيه إن أنا أعمل فرقة قوية جدا أنافس بيها وأعمل اسم هنا في المحافظة، وبعد كده نعتمد وندخل ناشئين ونعتمد على أبناء دمياط، ونقدر نكبر المنظومة من أبناء دمياط، لأن كان في رغبة واستعداد من الأهالي بتاع عدد كبير من البنات ومدارس الثانويات والجامعات، إن في بنات عاوزة الفكر الرياضي ده وعاوزة تشتغل كورة وعاوزة تعمل حاجات زي كده. فبدأتها بس مش عاوز ابداها ان احنا ضعفاء او مش هنعمل حاجه او تمثيل مشرف، ما كانش في غرض
مثلا ان احنا نبقى تمثيل مشرف بس. جبت بنات من مصر ومن اسكندريه ومن بورسعيد ومن المنصوره لعيبه كره اساسا، وكونت فرقه قويه جدا في المنافسات. كنا السكور بتاعنا بيبقى بالسبعه والثمانيه والعشره، ونافسنا اكبر الفرق وعملنا انجاز. بس هو يمكن في الاخر كده حصل فيه هفوات كده، وهي دي اللي هنتكلم فيها. بالنسبة لمديرية الشباب والرياضة، كانت بتدعم معاك الفريق ده وبتساعدك في انك انت توصل بيه لبطولات عالمية وبطولات دولية؟ احنا لقينا منهم دعم، وخاصة الدكتور علاء جاد، ومش هو بس، جميع المنظومة الرياضية في دمياط لما سمعت بالفريق والانجازات اللي عملاه حسينا بيها. بعد كام ماتش كده الكل وقف جنبنا، من إدارة النادي للدكتور علاء جاد، وجم حضروا تمرينات وجم دعمونا معنويا، وده كان المطلوب في البداية يعني، مش أكتر من كده. وهو الراجل الدكتور علاء جاد وعد النادي نفسه، وعد نادي كفر سعد ان هيعتبروا السنه دي من في 3 انديه او 3 مراكز شباب بتبقى في كل محافظه انديه مثاليه، ولها مبلغ كويس 150,000 جنيه. اعتبر كفر سعد عشان خاطر فرقه البنات من الانديه المثاليه، يعني هيجي لها دعم 150,000 جنيه. وده طبعا برضو اللي بنقول ان هو الدكتور علاء اللي جابه، ووعد بحاجات ومشاريع ان هو يعملها للنادي وهيساعد النادي. وبقت نظره من الرياضيين للنادي كبيره جدا، وفرقت مع النادي بامانه يعني. وكان المسؤولين في النادي في بدايه العمليه واقفين وقفه كلهم، الحاج ممدوح طاحون واداره النادي كلها كانت وقفه. هي دي اللي خلتني وساعدتني انني اكمل مع البنات لغايه اخر الموسم. طيب، بما ان وزاره الشباب والرياضه بدات ان هي تدعمكم حتى لو معنويا بس في الوقت الحالي، ما قدرتش انك انت توصل الفريق بتاعك ان هو يطلع بطولات دوليه او بطولات على الاقل داخل الجمهوريه، ان هم يصفوا مثلا بمركز اول على مستوى جمهوريه مصر العربيه؟ واحنا بالفعل كنا هناخد مركز اول في الدوري الممتاز، وكنا بننافس انديه زي الطيران ووادي دجله والاعلاميين، واحنا ما حصلنا على مكانه كويسه. ده وادي دجله لغايه اخر ماتش كنا احنا اللي مرشحين ناخد الدوري الممتاز، وادي دجله خد الدوري ب 23 نقطه، احنا يعتبر احنا والاعلاميين تاني دوري ب 22 نقطه، فرق نقطه واحده. يعني ده في حد ذاته انجاز، يعني لما الفريق اللي واخد الدوري وبيتصرف عليه ملايين من زمان وعامل منظومه من زمان، واحنا اول سنه نفرق عنهم بونت واحد، وكان الدوري في ايدنا لغايه اخر ماتش وكنا هننافس. بس حصل ظروف وربنا ما يجعلها ولا يعودها ان شاء الله، حصلت ظروف خلتنا خسرنا ماتش، هو ده اللي كان السبب الاساسي في ان احنا ناخد مركز تاني مكرر. طيب، بالنسبه للمصاريف الماديه، اكيد حضرتك صرفت مصاريف كتير، انت شايف ان هي رجعت لك ولا لسه ما رجعتش؟ هو احنا كنا بنصرف مش عاوزين حاجه، احنا كنا عاوزين، انا كان هدفي ان احنا نعمل حاجه باسم دمياط وتسمع، والاتحاد وصلوا ان عندنا فريق في كفر سعد كبير جدا، وسمعت فعلا وكان لها صدى كويس. ما كانش الهدف منها او اللي هيفكر في منظومه عشان يدفع فيها واستنى المقابل مش هياخد مقابل، لكن انا كنت متوقع ان اللي جاي احسن. يعني احنا كان عندنا جالي عرض من لبنان ل3 بنات، البنت اعاره موسم ب 20,000 دولار، وجالي ناس جت وكيل لاعبين جاي ياخد 3 بنات تاني من عند الاردن. وديتهم ولا موجودين معاهم؟ ما رضيتش اوديهم لان انا مش ناظر نظره ماديه، يعني لو ناظر نظره ماديه كنت رحت استغل. طيب، هل هم لو كانوا طلعوا الاعاره دي مش هي مكسب ليهم هم في التدريب على الاقل؟ مكسب ليهم وليا، بس خساره للفرق لان ما كنتش هعوضهم. انا عاوز اطلع بنتيجه، انا كنت لغايه اخر ماتش طبعا في الدوري، هي اللي خلتني ما عيرش حد منهم. يعني انا كنت لغايه اخر ماتش متوقع ان انا هاخد الدوري، فازاي هطلع ال3 بنات او 4 بنات او ال5 الكفاءه عندي. انا عندي الموسم ده هدفت الدوري،
هدفت الدوري السنه دي في مصر من عندي، من الفرقه من عندي. طيب بالنسبه ان الفريق بتاعك دلوقتي وصل للمستوى الرياضي اللي انت الحمد لله راضي عنه نوعا ما، لو جالك دلوقتي فرصه اعاره تاني لاحد اللعيبه معاك، ممكن تخليهم يروحوا ولا هتستنى لما توصل للمستوى الاول وبعد كده ممكن تفكر انك انت تعير حد منهم؟ هو في الحقيقه انا حصل في اخر ماتش كان في الكاس، حصل دروب كده معانا ومعايا انا شخصيا ومع اداره النادي، فقررت الابتعاد. بس انا سايب ركيزه في قلب نادي كفر سعد، سايب البنات وسايب ولهم حريه التعامل معاهم ولهم حريه البيع او الشراء او اي حاجه، لان في اخر ماتش كان المفروض نلعب على الثالث والرابع في كاس مصر، وصدر قرار من مجلس الاداره ان هم لتطاول احد البنات او بنتين او على حد من مجلس الاداره، فمنعهم من ماتش كان هيطلع في التلفزيون، وكان فيه رصيد فلوس جايه بت من التلفزيون 50,000 جنيه جايه للفرقه، وكان فيه مكافاه على المركز الثالث. فقرار مجلس الاداره اعلن الانسحاب. انا ما كنتش موافق على الانسحاب، لان كنت عاوز العب على الاقل، مثلا جاي لنا حاجه هو ما تغطي مصاريف البنات. فانا قلت خلاص ده قرار مجلس اداره، يعني بما ان احنا ملناش لازمه بعد اللي عملناه، يبقى بننسحب في سلام وبنسيب لهم المنظومه وهم يديروها السنه الجايه ان شاء الله، وبالتوفيق. بشكرك جدا وبشكر قناة مصر الحياة، لأنها قناة طبعا بدأت تظهر ظهور جيد وفيها ناس ممتازة ونخبة ممتازة، وخاصة الناس اللي معاك وحضرتك، وبالتوفيق إن شاء الله. أشكركم أعزائي المشاهدين، معكم هبة يوسف، برنامج القمة. نرجع للاستوديو والزميل عوض شولح. وزي ما شفنا مع حضراتكم التقارير اللي عانى فيها فرق كرة القدم النسائية في محافظات كتير جدا ومنها محافظة دمياط، وازاي التقدير ما كانش على مستوى تقدير الفرق الرجال. يعني النهارده الدوري الكرة الرجال سواء الممتاز ألف أو الممتاز به أو القسم الثالث أو الكرة بصفة عامة، كرة القدم بصفة عامة، لكن الكرة النسائية رغم أن يعني السبوت عليها النهارده بقى عالي جدا لكن ما خدتش حقها. تعالوا نرجع أو نتكلم على نموذج من النماذج المشرفة في الرياضات أيضا الجماعية لكن على مستوى مختلف في البطولات البارالمبية، وهم النماذج المشرفة من متحدي الإعاقة. معانا على الهاتف الكابتن صبري البرعي، أحد أفراد المنتخب المصري للكرة الطائرة الجلوس، اللي النهاردة حصل على بطولة البطولة البرونزية أو الميدالية البرونزية في بطولة ريو دي جانيرو الأخيرة. كابتن صبري البرعي، اهلا بيك في برنامج القمه. اهلا بيك يا فندم، اهلا بيكم بوصلة البرنامج، وكل سنه وحضراتكم طيبين ومصر كلها بخير. كل سنه وحضرتك طيب. كابتن صبري البرعي احد النماذج المشرفه لمتحدي الاعاقه، وعايز نقول للساده المشاهدين ايضا ان المراه متحديه الاعاقه لها دور في البطولات المصريه او بالبطولات العالميه في البطولات السابقه او اخر البطولات. عايز اقول للساده المشاهدين دور المراه متحديه الاعاقه في هذه البطولات سواء في البطولات الفرديه او الالعاب الفرديه او الجماعيه. هو بالنسبه يا فندم ان احنا طبعا عندنا ابطال بارالمبيين زي الاسطوره طبعا فاطمه عمر، يعتبر دايما في الاولمبياد ميداليه ذهبيه، ما عدا الاولمبياد اللي فاتت كان في ريو دي جانيرو ما وفقتش وجابت الفضه، وكانت يعني زعلانه جدا ان هي جابت ميداليه فضيه. عايزين نقول ان دور المراه في المجتمع المصري بقى موجود وفعال بصفه كبيره جدا. بالنسبه للابطال البارالمبيين احنا موجود عندنا على الساحه كتير جدا، كابتن ناديه، كابتن فاطمه عمر، مجموعه كبيره جدا من الاسماء اللامعه في منتخب رفع الاثقال طبعا. تمام. يا كابتن صبري، عايز اقول برضو اهتمام الوزاره او اهتمام الاتحاد او اهتمام اللجنه البارالمبيه الخاصه بابطال مصر، مدى المساعده والدعم بيكون ازاي، وخصوصا ان انتم شرفتم بلقاء مع الرئيس المصري عبد الفتاح السيسي بعد رجوعكم من ريو دي جانيرو،
عايز اقول دعم الوزاره ازاي، دعم اللجنه الاولمبيه، نشرح للساده المشاهدين. والله يا فندم احنا الحمد لله، يعني انا عايز اقول برضو كان في افتتاح كويس جدا بعد سياده الرئيس ما تولى، والاهم من كده يا فندم ان الاول مره يحصل فيه مساواه ما بين اللاعب الاولمبي واللاعب البارالمبي. يعني احنا كنا زمان يا فندم اللاعب الاولمبي بياخد مثلا 4 اضعاف اللاعب البارالمبي. لاول مره تتم المساواه في عهد الرئيس عبد الفتاح السيسي وفي عهد الباشمهندس خالد عبد العزيز وزير الشباب والرياضه، وبالفعل لاول مره تمت المساواه، واحنا دلوقتي بنقدم متساويين، ولكن في نقطه بس بسيطه، وهي نقطه اللي احنا يعني في مشكله بس، بنحتاج معسكرات كتير، بنحتاج ظروف احتكاكات دوليه، لان حضرتك زي ما انت عارف يا كابتن عوض ان بره المنتخبات بتزيد يعني او بيترفع مستواها بسرعه كبيره جدا. فاحنا عايزين عشان نواكب المنتخبات اللي بره دي لازم يبقى في احتكاك دولي كتير. تمام. وطبعا الاحتكاكات الدوليه الى حد ما قليله بسبب الدعم. تمام. دي بس المشكله اللي احنا محتاجينها ان شاء الله. تمام. يعني انا بضم صوتي لصوت حضرتك، ورساله نوجهها للمسؤولين في وزاره الشباب والرياضه. المهندس خالد عبد العزيز طبعا هو الحقيقه وزير محترم جدا ولا يتاخر، ايضا اللجنه البارالمبيه، وانا بضم صوتي لصوت كابتن صبري، ويعني بنشكرك على المداخله الجميله، وبنتمنى لك أنت وكل متحدي الإعاقة وهم أبطال بالفعل وهم أصحاب قمة، ونحن في برنامج القمة بندعمكم كل الدعم وبنتمنى لكم التوفيق إن شاء الله. كابتن صبري، شكرا ليك يا كابتن صبري على هذه المداخلة. شكرا يا فندم. شكرا يا فندم. الحقيقة النماذج المشرفة في مصر كبيرة جدا. الحقيقة النهاردة ونحن في برنامج القمة عايز أقول لحضراتكم مصر بخير، مصر فيها نماذج كبيرة، نماذج مشرفة، حصدت بطولات كتير جدا، ميداليات كتير جدا، سواء في الألعاب الفردية الألعاب الجماعية. لكن علشان النهاردة حلقة القمة كانت يعني عن المرأة ودور المرأة، عايز أقول لكم النهاردة بالفعل ان المرأة لها دور كبير جدا في صناعة المجد لمصر. يعني لو جبنا التاريخ في الرياضة بالذات او على الناحية السياسية الاجتماعية، لكن النهاردة بنتكلم على الرياضة، بقول النهاردة فعلا المرأة هي يدا بيد مع الرجل في صناعة المجد والوصول الى القمة. هنشوف تقرير به بعض النماذج ونعود لحضراتكم، انتظرونا بعد الفاصل. متكاتة مجموعة حركات قتالية خيالية يوديها اللاعب في جميع الاتجاهات. قال مجموعة حركات قتالية وبعدين قال خيالية. الكاتا اللي بيلعبوها دي كاتا متقدمة، ما بيلعبهاش غير اللي حاصل على الحزام الأسود فيما فوق. ده طبعا الصعوبة ان هم يمشوا مع بعض، يلعبوا جامد ويمشوا مع بعض، هي دي الصعوبة. أتعرف بحضرتك؟ ريهام رضوان، مدرب مدربين مهارات حياتية ومسؤول برلمان ومشرف رياضي بمركز شباب مدينة دمياط. أهلا وسهلا بحضرتك. أنا سؤالي دلوقتي معاكي عن الرياضة النسائية بكل مجالات الرياضة، أنت إيه رأيك فيها؟
طبعا الرياضة دي بتهذب الروح وبتخلي الإنسان، بصرف النظر كمان بما إني مدرب مهارات حياتية، الرياضة مش فكرة إن أنت بتربي عضلة، أنت بتربي روح. الطفل من صغره لو أنت ربيته إن الرياضة دي أخلاق، بتكبر معاه ده زي ما بيكبر معاه حبه للرياضة دي. يعني من ضمن الحالات اللي جات لي من الولاد، جايه لي ام تقول لي انا ابني عنيف جدا جدا وما بقدرش اتعامل معاه ومش عارفه اعمل ايه، ودايما بيضرب ودايما بيجي لي شكوى من المدرسه. انا اكتشفت الولد لما قعدت معاه ان هو عنده فرط حركه، فكان حله ان هو اشترك في الكاراتيه مثلا، طلع الطاقه دي. فجيت ابص لها ان الرياضه اخلاق، فمش محتاج ان هو يضرب زميله رغم ان هو بقى اقوى، بقى احسن، بقى صحيا افضل كتير، ومع ذلك لا استخدمها بشكل صح. فبالتالي انا بالنسبه لي الرياضه دي حاجه مهمه جدا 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 بنربي عليها اولادنا من صغرهم. طيب بالنسبه للبنات، لو انت عندك بنوته وطلبت منك ان هي تلعب رياضه، هيكون ايه ردك؟ يا ريت والله، انا نفسي ده فعلا يحصل اهتمام في البنات في الرياضه. وبصراحه انا شايفه يعني مش هقول ان هي زي الولاد، يعني هي مش اخده حقها زي الولاد. يمكن الرياضات في مجتمعنا ده مش فيه اهتمام كبير قوي بكافه الرياضات. يعني مثلا رياضه كره القدم مش بنفس انتشار او بنفس يعني انتشار كره القدم الرجالي. الكره النسائيه موجوده عندنا هنا، لكن للاسف العائلات مش بتبقى مؤمنه بده او الاهل مش بيبقوا مؤمنين بده. بس لو جيت تبصي تلاقي لا، البنت لما بتتربى من صغرها على انها تبقى عارفه رياضه صح، جسمها مبني صح، بتقدر ترد الحركه صح، حد يضايقها، حد يزعلها، حد اي حاجه في الطريق، قبل اديكي شايفه الدنيا واصله لفين دلوقتي، فتقدر على الاقل تدافع عن نفسها، يقدر جسمها تحافظ عليه. الانثى اكتر حد محتاج للرياضه، لان بيعدي عليها وقت بيبقى داخله على مرحله الحمل والولاده، والحاجات دي كلها بتاخد من عظمها، بتاخد من الكالسيوم اللي في جسمها، فبالتالي لازم تبني جسمها من وهي صغيره صح. يعني انت لو عندك بنت وطلبت منك تلعب رياضه انت هتوافقيها، ولو طلبت منك تلعب رياضه عنيفه زي الكاراتيه او الكونغ فو هتكون ردك عليها ايه؟ كويس جدا، يا ريت كل البنات. على فكره يعني في فكره خاطئه جدا، الناس كلها مفكره انها بتاثر على الشكل الانثوي، خالص ملهاش علاقه. بالعكس، يعني البنوته مهما كان بتفضل اخلاق شيء، لكن طريقه التعامل او السلوك، فعل ورد الفعل. فهو هنا برضو دور الاسره ودور الام ودور المدرب كمان، ان هو يفهم لا، ان الرياضه حاجه والتعاملات مع الناس كلها حاجه تانية. الرياضه قبل كل شيء، الرياضه اخلاق. شكرا لحضرتك. رجعنا لكم بعد ما شفنا يعني آراء السادة المشاهدين والمتابعين وآراء الناس اللي في الشارع، اللي النهاردة بيكون مهم جدا ان هم يبعتوا رسائل مباشرة ورسائل قوية لكل المسؤولين في وزارة الشباب والرياضة والاتحادات الرياضية، سواء في الألعاب الفردية أو الألعاب الجماعية، خاصة بالنشاط الرياضي الخاص بالمرأة. عايز أقول لكم النهاردة المرأة لم تكن هامش إطلاقا، إن هي يعني ما نهتمش بيها. النهاردة المرأة بتصنع المجد، بتصنع البطولات لمصر. عايز أقول لكم النهاردة في برنامج القمة ما زلنا نتحدث عن البطولات وعن النماذج المشرفة وعن كل الألعاب الجماعية والفردية. هنستمر معاكم ومع آرائكم ومع اقتراحاتكم ومشاركتكم لصناعة القمة، لنصل بالرياضة المصرية إلى القمة. أشكركم على حسن المتابعة، ونلتقي في لقاء قادم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.